babe عبالي ولع السرايا. Wow بتعقد حبيبي، يلا go for it، okay see you. البشر. تحس انه لازم شخصين يحبوا بعضهم هالقد؟ لا لازم نطلق. نحن عملنا تزاوج لاول مرة بلبنان بين الاعلام وبين الامن. اكثر من 1412 شخص، هيدا مليون عملوا 10. لا في مليون ولا في دولار، كانت اقل من هيك. كلهم بيسافروا لبرا، بس عن جد ما بنعرف نحن ببلدنا شو عنا. اليوم حدا نصحك تغادر لبنان؟ هلا عندك بالكنترول عم بيهددوني بدينتي. بنهار كم بسمه بترسمي على وجوه الناس؟ قد ما بترسم بضل not enough. اول ما يشوفوك في ناس بتعتل. قبل ما تجي تجينا الشرطة. هي قاسي وقت تجي الشرطة. من الاخر الأربعاء 10 المساء على ال MTV.